Hello guys، كيفكم؟ اليوم رجعت لكم بجولة بتنظيفة لبيتنا الجديد اللي هو فوق. لا تبيني انتي هلا بتبيني بعد ما عملوه، ورجيتكم اياه قبل المرة كيف. بعد ما عملوه طبعا، بعد ما جينا ب3 شهور يمكن عملوه اخيرا. بعد ما عملوه شفنا انه الارض مليانة شمنتو هيك، شايفين كيف؟ اكو علامات الجريمة. so نحن اضطرينا هلا نشحف ونشحف نطالعهم. ما شلون؟ بدنا نشطف ونشوف شلون. شوف برا شوف عنده. ليكم مثل هيك اماكن عمليها، حاول انه نحن نحاول. ايه هيك هيك مطارح طريق يطلع رجع عليهم مرة. ما بعرف ليش هيك هو ما بيطلع، بس الباقي انه بيطلع على عملنا هيك واكثر من هيك مستحيل. هلا رح نجرب نحط له كلور يودين نشوف رح يطلع. يلا ليك على هالطاقة، ليكو ليكو الفنان المهندس ابو كمان. بس الطاقة ضروري هذا بحط اكيد بقى. هلا ما هلا هلا اذا بدي احكي بدكم تقولوا كل شيء مؤقت، كل شيء مؤقت. نحن هون بسوريا عايشين على كلمة مؤقت مؤقت مؤقتا. so هدول الباب اللي رح يتركبوا. هاي الغرفة يمكن ما بعرف والله شو رايحين نعمل. هون لسه الممر والحمام بده تبليط وبده تنظيف، وهون بده تنظيف بس خالص بده مثل هون. هاي الغرفة مثل بس هون وسخ، يعني بده تنظيف، بده يشيلوا العدة. okay بس هيك. so نحن مبدئيا رح نحط نساوي هاي الغرفة، نساوي هون صالون، يعني هون كمان ما في شيء رح نساويها ننظفها ورح ننزل اغراض يعني مؤقتة ونبرك عليها. رح نعيشها يعني باذن الله. اليوم رح نعمل الغرفة. يعني هي غرفتنا، هي غرفة امي، هيك مبين من كبري كيف كبيرة. هاي غرفة صغيرة غرفتنا ما فيها، وهي غرفة اصغر صالون. يعني بس حبيت اورجيكم صار لي زمان ما صورت لكم فيديوهات. وهي المي هي نظيفة بس بقلب جوانتو. so هاي المي جاي من فوق من خزان. بس هدول البلاطات شو يعني تبلط هون على اساس. okay كثير عم بصير تاجيل بالمواضيع، so لهيك حبينا نختصر كل شيء. pardon، نحن جايين نشتغل اليوم نبرك هيك، فهمتوا كيف؟ بس انا كنت so yep بس هيك. هون طلع هي الانية بدك اياها؟ هاي الانية بدك اياها؟ ايش عم بدي بقول لك؟ هلا بدي اياها؟ ضروري مي هي هذا القهوة مو قلنا. انا هلا فقت الساعة 1، انا فايقة استنى الساعة 1:47، انا على 1 ما فقت، يعني صار 47 دقيقة عم بشتغل حرفيا من النوم لهون، من النوم للشغل. لا كان بعثنا ريان جبنا coffee. لا هيك ما بعرف. المهم بعثنا ريان جبنا قهوة كبسة او الاسبريسو تاعتنا اللي مش مكتوب فيها عليها. قد تكون السعادة في ترك الأشياء أكثر من الحصول عليها. wow، حبيت حبيت عبارتنا لليوم. so yep أنا عم بسويها بهاي اللي صيفة هون كله، وهي عندي هون شوي شايفة شوي كثير وهون شوي كثير هون، وبعد ما نسوي شيء رح اشطفها خلاص، يعني خلاص حط عليها لودانين وكلور. صحيح ما شفتوا هاي؟ ريان اشتريت الله عليكم. ايه هاي صهري العزيز جاب لي منها الي ولا جيبي العزيز خلص شوي شوي. هذا بيت آية الكرسي مكتوبة. مكتوبة أكيد. طيب لبست أنا. لبست شو ما نظفت هون، ما نظف، ما نظف والله ما نظف، سيء سيء جدا. هون لكم أخيرا أنا شطفت هون. لا تشوفوا هيك، لا تشوفوا هيك. wow صوتي حلو. انتم يمكن ما مبين عليكم المطافة هذا يبسن ولا لا؟ حسيته بارد. المهم هون ممنوع ندخل والله، رجلينا ممنوع ندخل، ندخل ايدينا بمزح. so هلا شكلنا رح ننزل تخوتي طبعا وخالص رشرشنا الحيطان مي كمان. وانا امبارح خلصت الحيطان، امبارح خلص هي الحيطان الغرفة هي وهي، مو اول امبارح لقبله خلصوا. so yep البلاط صار له يمكن اسبوعين خلصان، وشطفت هلا البلاط. وهذا كل شطفه عن شطفه بحل وبروح. okay خلينا نكون واضحين، لاني بالسيفه سيفتي اللي بنجري فيها فركنا الارض وهيك قلت لما حاجة تعبنا كثير. وهون كمان امي جحفتها جحف هي مالا بالا هيك شيء. وهلا بدنا نسلف هون، نسلف لاني نحن اغراضنا اللي تنحط هون هن فوق على السطح. okay so بابا هلا رح يطلع يجيب لنا اياهم وننزلهم مشان ما يطبوا على الارض. فهمتوا علي كيف؟ اوه لازم نسلك الدرج كمان، بس نخلص سلك الدرج لانه رح نطالع من تحت الفرشة، الفرشة تحت عشان تعرف نحن متدمرين تحت. so yep منيح اليوم نصفر شوي نطلع لفوق. so yep هلا بس بدي عم بستنى نخلص حتشحف هون الدرج كمان شوي، طبعا الدرج ما الدرج. so بس خلص رح كت صوت المي اشطف هون الاول مبدئيا، بعدين نرجع نفرشيه ونرجع نشوف هيك، لانه هون شطفت شي 4 5 مرات. الحمد لله اخيرا حطينا هاي، لان هون مثل هيك شفتوا انه تراب كمان ما بعرف شو هي. so نحن اذا عم ندوس عليها عم بينكر بينكر النحاتة يمكن اسمها، يمكن ما بعتبروها انتم معكم. so المهم حطينا هذول المدات عشان اذا ندوس. هي واحد، اثنين هون كله خالص مثل ما قلت لكم، ثلاثة هون كمان كله خالص. هدول الابواب بكره رح يجيبوا كمان ابواب ورح يركبوا الابواب. وهون هي كيف لك هيك الحكات، I think بدهم مثل هاد ولا هاد كمان بدهم غالي هيك، عرفتوا هيك هيك عرفتوها هي. هون هلا نفتح نشر نشر غسيل. هون حسب ما فهمت انه ما فينا نحن نبرك نستقر، يعني هون استنى ماما عم تليف الدرج، ساتر الدرج. انا كل ما صورتكم ما بعرف تليف الدرج. هون ما فينا نبرك حاليا. لماذا؟ لانه واحد اول شيء يعني واهم شيء انه بكره جاي قبل الكهرباء مشان يحط لنا البريزات. okay بكره قبل الكهرباء هون. صحيح ننام من دون لمبة امي؟ ننام من دون لمبة؟ ها؟ جبت لكم على فكرة. إيه بعرف، بس بدي لمبة انا بس. لا بدي اترك على ممنوع مرغوب. المهم so شطفنا هون وخلصنا. okay نحن بدنا حدا يجيب لنا اياهم من فوق، ما في سلم. هون ليكو كيف هذا السلم بابا عامله من خشب بس فقط، بيطلع فيه هو وبيجي، او بيطلعوا من هنيك هدول الدربزونات، عرفتوهم؟ بيطلعوا لفوق بينزلوا، نحن ما فينا نطلع. كيف بدنا نطلع؟ بابا من هون؟ على الارض. الارض ده كان هو مستلم، هو مدير، لا هو مش ها مدير منفذ بمشروع. okay مشروع ارض يمكن مساحتها ايش قد قال لي امس؟ 400,000 متر هيك شيء. so كثير كثير كبيرة، يعني فوق ما تخيلوا كثير كبيرة. so هو لارضين هي اصلا لاخين رفقاته. so هو مدير منفذ لهدول الارضين. so بيضطر انه يروح عليها، يعني انه شغل، يعني لو اليوم جمعه حيروح، و plus انه في اغراض. so عم يضطر يتم فيه حارس، هو راح يودي حارس لان حارس من طرفنا. so بيبركوا فيها هلا هن اليوم هيك بيسهروا مثلا تموا بالنهار وبالليل تم الحارس. so yep ما بعرف هلا ايمتى يجي. انا هلا انجلطت حرفيا، امي ايش عم تقول لي؟ عم تقول لي فرشه تحت، بنطالع فرشه بتحطوا انتم، انا ما ولدت على التخت. تفضل بقى. ما بعرف ايش الواحد يحكي، ما بعرف يعني ايش ما حكينا قالوا لها، ايش ما حكينا. رح يكون في اغراض انكشتون منهم تركيا، بس رح نظبط، ما بعرف هلا حاليا مبدئيا، يعني انا ما بعرف هاي كم شهر انا متجوزة ولا لا. so yep انا بقول كم شهر متجوزة، بس انا لسه يعني ما في شيء، ما في ولا خطوة للزواج، بس يعني هيك قهوتنا لك، قهوة امي كلها قهوتي انا مرة. قال انا قهوتي شوي يستحيل ان تكون مرة لانه انا كل سكر، ما بعرف هيك في هيك مقولة طالعه جديدة. نحن طلعنا على اساس مسكرين لابسين اغطيه صلاة، ايش نحن؟ في باب هون كان، وينه؟ اخذوه معه؟ وينه؟ والله في باب كان. فكوا باب السطوح على اساس يعني باب طابق ثاني كون فكوه لانه رح يتغير يعني طبعا اكيد اكيد بعيب. so هلا يعني الافضل والاحسن انه يسووا الممر يعني قصدي افضل من العفش، انه بقصد احسن من انه نجيب عفش. انا برايي هلا هدول مدفوع لابو الكهرباء انه يتركبوا، بس كان عم بستنى الزريقه الناعمة اللي صارت وكانها دهين، هي زريقه بيضاء I think، so صايرة مثل off yellow. okay هيك صايرة. so yep طلعت لي غسيل مشان اشربها لان لبسنا هذا كمان. so ليكو ليكو ما بعرف اذا مبين عليكم مثل العادة، بس هو الصراحة على الفلاش مبين ابيض، بس هيك هون مبين نطلع طالع انفصل. هذا ليش مبين ما بعرف. المهم خيتو احسن، خيتو خيتو جيت على حلب احكي حلبي بضل احسن من انه يتعمل. انا كنت متوقع انه زريقه مثل هاي يكون هيك هون مثلا so زريقه مثل هاي بنفس اللون تبعكم بس هيك ناعمة. so طلعت هيك وانا برايي احلى بكثير، كثير طالعه حلوة. وانا عم تحكي تقول لا بهنولنا، انا بقول it's okay babe. الكهرباء يعني هدول تبعت الكهرباء مدفوع حقهم كله وصل. البواب لسه رح يجيبوا بواب، هدول عنا يعني مش شارينا من تركيا، بس لسه رح يجيبوا بواب لاني 1 2 3 4 5، بدنا 5 بواب. okay 5 بواب ونحن عندنا 3، المفروض في واحد ثالث من هدول وينه ما بعرف، ولا هدول اثنين والله I don't know. فالمهم يعني هدول اثنين بدهم 3 كمان بواب، وهون بده بلاط. هلا هون بلاط بابا بيحسن يبلطه، بس ما بعرف بابا ايش عم وعاد عن بلاط زريقه ولتركيب البواب وكهرباء وتركيب الدوش والحمام. حيركبوا تواليت، ما رح اقول تواليت فرنجي، حقول تواليت اجنبي. ليش؟ ما بعرف ليش، بس لاني بحس كل ما هذا عم شوف كثير comments عم بيقولوا انه ميت فرنجي yes تواليت فرنجي، اي وضع حرام، so ما بدي اقول تواليت فرنجي. رح يكون في دوش shower وتواليت فرنجي. okay هون فوق حمام يعني هيك بهي الطريقة. وهذا ممر I think هيك بنمشي هيك ممر فيه، بس اكيد رح نمشي على هيدا بس ممر yes yes ممر. ما بعرف انا حبيت اعمل لكم ريتوش هلا، يعني كان نفسي وبدي استنى هدول، بس انا ما بدي استنى. yes ما بدي استنى انه يساووا هدول احسن من انه نشتري عفش. هلا امي اشترت بطنهم بس ما ذلك ما جبتهم ابدا، يعني هن تهوروا بشرائها. so انا ما دخلنا ما دخلنا يا عم. و يعني التخوت اللي تمت عندنا نحن تاخذ I think مفرد، وفي تخت امي المجوز ما فرشته كمان القديم قبل ما تشتري اوضة جديدة. so yep plus بدي اقول لكم شغله انه امي هلا عندها فرشه عرسها كثير بتضحك ما بعرف. اعطيني اعطيني جيبي تليفونك عشان ضويلي، رح اورجيكم مش ال look النهائي، رح اورجيكم شو النواقص وشو صار، بس حبينا نحن ننام هون. فرحانة انا فرحانة كثير على حالي للامانة، انا كثير فرحانة. so yep هاتي انا بمسكم كثير ما صار عنده غرفة غير، ما حدا صار عندي غرفة غيري، لاني عن جد يمكن بين لكم شيء كثير قليل وبسيط وهيك لك او شيء مبين هون شوفي، يمكن بين لكم شيء كثير عادي، بس انا اللي الي بالنسبة لي كثير شيء wow، لانه عن جد كثير صبرنا والله. يعني صرنا يمكن 3 4 اشهر هون، 4 اشهر ايه هون بسوريا، ولحد الان لحتى رحنا فينا شوي صح؟ so yep بسم الله بسم الله بسم الله يا جمال. هيك حتى اخذت الحين. طيب طيب انا كيف بك علي نفضي بنديلة نفضي نفضي بنديلة تمام نفضي. يا ربي اللي انا شكمه. المهم so هذا التخت اللي ولوي انا رح ننام عليه، وهنيك ان شاء الله رح ننام ورينا. لا تقولوا رح نحن لان نحن نحسن ننام هون. by the way يعني هدول فرشتين بدنا تخت مفرد لازم، ولازمنا سكرتون او زينة. ليش عملت هيك كثير حلوة ما هذا اشتريتهم مشان عملنا ترند فيهم. so yep هون حطيت شوية مكياج، طب بعدي ما بدها تبين بعدي. وتحت حطيت ماكينتي و stand التصوير، هلا ما بصور لكم stand بين اتوقع مرشت ايدي. وهون هي مبدئيا يعني حاليا، بس حاليا يعني okay. هون عملت موهيتو من شوي انا وياه، قصدي انا لحالي. so هون ليكم موهيتو على اساس بارد عم صار سخن. هي مراية كمان مبدئيا، يعني بدنا هذا اسمه شو بيقولوا بيرو، وبدنا سكرتون لازم، صح؟ لازم لازم لازم. ايمن كمان معلش لا تاخذوا عليها حكي يعني. نحن بنتنفس. تفرجينا الصبح. رجعي لورا، اطلعي برا، اطلعي لبرا، رجعي لورا بقى. كلها تفنيسه. ليكم انا كثير مبسوطة فيها. ليكم حطيت تحت راسا دغري. ليش هدول الشيء تحت هدول جهازنا، يعني الشغلات اللي شارينهم لجهازنا. وهون في ترى افتحيهم افتحيهم ورجيهم. ايدك ايدك لا تبين، دغري الله ايدك لا تبين، تعال تعال ايوه ايدك ايدك. بعدي هدول كلياتهم بشاكير، هلا انا حطيتهم شو مكان كانوا مطبقين، هي كانت فوق السكرتون، سكرتون امي. so هدول بشاكير وجو والحيفات، هدول بيجامات. ما شغل. ايه هدول جهاز يعني، okay نحن شايلينهم نحن. so yep. رحت جهازنا. رحت جهازنا. المهم بس هيك. هون هي شنطتي كنت اخذتها معي امبارح على العرس، كان عندنا عرس ما صورت لكم، اخذتها معي على العرس، جبتها طلعتها هلا لفوق. so فيها كان هاي كم شغله صفصفتهم هون مثل الجدول. هون ليكواتهم احلى، شو حلوين شو حلوين طلعوا. بدي اجيب امليه الوان، يا بدي صفرا وبدي زهري، يعني ما فيها زهري، لكم فيها تنتين ازرق وتنتين فضي وتنتين احمر، يعني هيك كنا لابسين امبارح. so yep. وهون ليكم ما في يعني لف وجه فرشه ولا وجه مخدات مثل عادة الخلق. so هدول رح يصير ان شاء الله بكره جايين. شو وين؟ ايه الصوت حلو. بكره جايين شو يعملوا؟ ورجعنا اول شيء ما رح نفضح، ما رح نفضح. جايين يزرقوا هذا الحيط، يساووه مثل هدول، okay عرفتوا كيف هدول؟ رح يساووا هذا الحيط مثله، بس ايوه بس الحيط لانه نحن مفتوحين ولا ما عندنا فكرة. لا هلا بدهم يحطوا البرداي هون قالوا لي. وين بدي يعني بدي عم بقول يدخل الجثث. هي ما رح يتعمل، قالت تعمل رح يدخل بس. بس البلكون رح يتم يعني من دون وين بلكون؟ وين بكرون؟ ما بتعرفي وين بكرون؟ في بكرون وانا ما بعرف وين بكرون. على وين الغسيل لاني نشف شفت فروح تبع البلكون عم نسوي غسيل، والغسيل نشف رح ننشر هدول بدلهم لاني ما نشرين. وهدول الشتوي طلعناهم لفوق مبدئيا، لازم طبعا مبدئيا مبدئيا لانه سكرتون امي صحيح 6 فردات، يعني الغسالة تبعت امي 6 فردات، بس كيف؟ لاني وسعان كل لبسنا كل لبسنا الله يرضى عليه. هون البطاطا كانوا عبوها مي الصبح بيشطفوا شالوها. لا تستغربوا نحن بنجيب شنطه بطاطا بس potato. so يلا بس بفرجيكم. بحبكم كثير وبدي اقول لكم انه فرحنا فيني. so يلا بس هيك. المهم يلا هيك بس، okay okay guys لنشرب هدول اخيرا. ايه. يلا يلا bye، بحبكم كثير، احطوا لي like، share، subscribe.